الرئيس القادم ينبغي عليه أن يتحقق وعوده خلال حملات الانتخابية أو خلال المناظرات، فأمامه طريقا طويل وأيضا أمامه تحديات كبيرة داخلية وخارجية، وبإمكانه أن يحل هذه المشاكل عبر وحدة الشعب وأيضا عبر استخدام الطاقات والإمكانات الداخلية والخارجية.